سيدتي أونيسي سادتي، مبروك عيدكم وكل سنة وأنتم بخير. في هذه الحصة وبالمناسبة تاع العيد الصغير نوعنا لكم حصة من كل الصوالح، فيها شطيح، فيها منوعة، نظن باللي تعجبكم. حبس شتاوى هذه كي منوعة، انت واقيلا ما شوف نزيدك الصفاع الا تشوف. وخر هذه القدام هذا. السلام عليكم، عيدكم مبروك، كل عام وانتم بخير. هذه الحصة غادي نقدموها لكم منوعة من كلها خيرات، كيما المائدة تاع رمضان تكون مزوقة. شوفوا اليوم غادي نقول لك حاجة، هذا القدام هذا كشفوا فينا، غادي نقول لك حاجة اليوم غير هاك غادي تدور كاع ما تحبس. هيا طير. السلام عليكم شجرة. اليوم رانا قصري في رحبة، عيدكم مبروك، كل عام وانتم بخير، تعيدوا وتزيدوا. والحصه تاعنا خاصة اليوم غير هاك، راسهم غير هاك. ايوا مصطفى مصطفى هكا دابا شي هكا، صح هذا خويا صح لي. شو لها دابا وغير هكذا واليوم وملهيه وبالبركة ولا. اخواني اخواتي السلام عليكم، صحة عيدكم، تعيدوا وتعاودوا. الحصة هذه نقول لكم شنو انا غادي نفهمكم vrai. الحصة هذه الخاتمة تاع بلا حدود، فيها الغناء، فيها اللقطات، فيها التيريري، فيها ماماي باباني. الى اللقاء، مازال تلاقوا العام الجاي. سلام. السلام عليكم، صحة فطوركم. راني مريض شوية الخاو، روحنا للسبيطار، حاوزونا بينا بكاميرتنا بينا بصوالحنا. الله يخلف على العمال تاع la clinique بسماعين اللي قاموا بينا وفرحوا بينا ورحبوا بينا، ما صابوش وين يحطونا. بمساعدة هاد الناس كملنا هذا السكاتش. حميد ما كان لا حميد لا والو. مصطفى في السبيطار، ما تخبرنيش باللي راه في السبيطار. في السبيطار تلعبها؟ انا عارفك غاية. كيفاش ما الصباح في المرجي تقول لي خبرت حازم هادي شهر على باله ما تخبرنيش. فهمني ما عنديش خبر انايا. عندكش الخبر يا ودي؟ انا عارفك غاية مالك، انا عارفك غاية. الصباح في المرشي ما قالت هادي شهر حازم على باله ما تخبرنيش. يا حميد خويا على بالك الحانوت راني غير كيحلي وما عنديش شكون يقعد هنا في الحانوت. وعلاه الا راه في السبيطار روح نتايا كي انا كي انت غير كيف. او باش نروح انا، باش نروح يا ولدي تعرفني لا خدمة لا صدمة. يا السلطان كاديني. هيا ساعة عطيني شوية كوكا، عطيني شوية كوكا. جعقولو كوكا هادي تاع فرنسا كمهبول فيها الكاز بزاف وهو راه مريض. صح عطيني من هذاك الفرماج هذا. وين راه؟ هذاك المنقط روكفور. اعطيني شوية فولكلورس. لا الروكفور على بالك قاطع بزاف وتخاف لا يدير له constipation. صح عطيني شوية راحة، لا شوية pâtisserie انطو خاوي. اما اللي انت في ميزك باغي تحمر وجهك نتايا بيا انا غادي نقول لك حاجة، دروك غادي نبلع الحانوت ونروح انا وياك ونديرو 50-50 وندو له لامونه من عند قادة. هيا بسم الله. وزيد بالك الحانوت اخويا روح. هيا تيشان. سي محمد. نعم، بغيت نسقسيك، جابوش واحد السيد سمو مصطفى. مصطفى خويا مصطفى حلو البارح في الصلاة. وين مصطفى خويا؟ وين مصطفى خويا؟ وين مصطفى؟ مصطفى ابويا حميد، شوف بالك راه مسير على روحك، شوف يديروا opération كاع يسرولوهم، حتى حاجة ما تزغد، كلش تما. اي حاجة انا وحشتك، انا ما وحشتك، انا ما وحشتك حميد، وحشتكم، تسلم علي انا، وحشتكم، انا كربي، اي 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 هكاك حميد. اي كي راكم؟ كي راك شوية؟ ايوا ديادرا سلامات. سلامات سلامات، كيف انا محلول des centimètres تقول لي سلامات. اي اي جاو الطبان البارح وجا طبيب كبير، طبيب كبير كاع جا، جابوني حلولي، جبدوا لي بلوكه تاع تيف، واه رانا داوها عندي جديدة، وراهي في دار العجب هذيك ال musée، راني خلصت عليها droits d'auteur وكلشي. واه اخويا يومين وانا محلول، واه حارس روحي يا محيرك، يا كاش ما يخونوا لي كلوه ولا يخونوا لي l'estomac ولا ما لقاوش الخيط، داروا لي colle تاع اكواريوم، colle تاع اكواريوم كاع كي راهي مزيره، كاش وزداش. قلت لك انا مصطفى خويا، قلت لك ودي اخطيك من هاد الحشايش، اخطيك من هاد الحرور وهاد المعدنوس وهاد الصوالح، هما اللي يديروا لك هذيك الحاجة، فهمني؟ شوف دير والماء، حرز روحك ثاني من الماء، الماء صاحبي دير بيدو تاع la Javel في قطرة تاع ماء وهضروها في التلفزيون. لا يقطعوا عليا كل شيء، قالوا لي الماكلة العزيزة قلعوها لي، قالوا لي المحمصه، قالوا لي البيض، قالوا لي اللوبيا، العدس، طيب حبوا قولي شي خلاو لي الكروفات ماكله، خلاو لي المرنان، خلاو لي كل شيء côtelettes، خلاو لي كفته قال لك ما طيبهاش تقولها بدمها، الله يرحمك هذه حاجة انا حبوا قال لك fromage rouge، هذا fromage rouge هذه مين عرفتها الناس ناكلها انا. يا بويا قعدني. حميد ما بقى فيه والو. يا دي ما بقى فيه والو، باقي انا ما باقيش. اي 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 يا ترى حميد حسني كاش مخرج جديد شوية. التالية عندها التالية. التالية عندها تاع ماني ماني هذيك. الله يرحمه. والله سمح لي الله يرحمه. إيه ماني ماني إيه ماني ماني حمد حزين شنو جبت لي هنايا؟ لا غير شوية متاع مادلان. مادلان؟ صح لي انا؟ صاحبي شاي بالك؟ صايشت لي مريض، صايشت لي مادلان. نعطيك 248 يقول لك المريض قد شو؟ قد شو؟ عشا ولا قد شو؟ ماني صباح وماني عشية. فاهم؟ وانت جايب لي مادلان. راك مريض ولا كيفاه؟ راك تشوف هذا القنعه فيها الكيوي، فيها التفاح، فيها البنان، فيها الانانا، فيها كل شيء، كاع الصوالح تاع اللي فيها انا. تجيب لي بدله، ما تحسبش على روحك. انت جاي معاها حميد خويا تاعو. راس ما والو مصطفى، كنت نجيب لك كوكا وقال لي لا، وهذاك ال fromage folklore ولا فوكلور كيقولوا له، قال لي لا. حرك مصطفى حرك. على بالي بلي خاطيك حميد، روح جيب هذاك المادلان روح. اسمع غادي نقول لك حاجة، تبغي ندير لك كيما الكاميون؟ ها؟ قول من عندك بالعين؟ قول هني هني البطول. لا ديك فيدا ولا انا هيرو؟ انا هيرو. هاك راح من هذا. هاك قول قولها كملها امضغ اصرط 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 امور ذيك تربع حب حب. نجمهاش انت ها؟ طب صحتك وما نجمتلهاش. هاك زيد قول قول امك قول. حميد قول قول امك قول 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 دكتور دكتور قول ابن عمي هذا الناموسية تعقل السركاجي من لوتير يكون مازال ما سمعش بلايص البي. داني وداني داني ودايني يا نا يا دنا دنا دنا. ياك تني هذا الحيدار الضلوع تاعي طبقوا. ويا السياقة هذا البوط نتاع اسبانيا نشوفوا كاش ما ندبر رقم في هذا البيت. هذا هو هذا نتاع انا هنا رزقي. اقعد كيما راك ما تدورش خير ما نطير لك القبقب نتاعك. ايا لزمع لزمع لزمع. شوفوا هذا صاحبك هذا احرز روحك. هذا هو راني حادي روح يا رزقي ما تخافش. يا داس ما نشم الناس ريحة البارود هنا في الدوار. I'll take your case and do what I can. I love the danger and I love the suspense. Crime and I on the same side of the fence. Confidential, telephone calls, hotels and motels, I know them all. Jealous husbands and suspicious wives. I take the money from your secret lives. I'm a cheap detective. That's how I meet my new girlfriends. All the things are working for me. My mouth is shut for a certainty. $1,000 every day makes me yours while your husband's away. جاكش العاس دير للصغار بغرف تاع قهوة ولا الكبار بغرف تاع شوربة.